عندك بروجي د فان ديتود بي اف او، بغيتي تقنع البروف بسوجي، ما عرفتيش من سوجي غادي تختار، كيفاش غادي تخدم هذاك البي اف او، شنو هما الطرق او الوسائل اللي غادي تحترمهم في البي اف او. هاد لا فيديو موجهه لكم على بركه الله. السلام عليكم، فيديو جديد، كنتمنى تكون احوالكم بخير. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي ندويو كما شفتوا في العنوان على البروجي د فان ديتود لكاع الناس اللي عندهم تساؤلات في البي اف او. هاد البي اف او بعدا كيتعتبر كوم دو ماتيير بالنسبه للناس اللي كيقراو اس 6 ايكونومي او لا كيلكو سوا لا برانش اللي دايرين جيستيون ايكونومي او دوطخ برانش. بالنسبه للبي اف او كيكون في الاس 6 وكيتعتبر كجوج مواد، يعني الا كان مثلا ماده المعامل ديالها واحد، البي اف او المعامل ديالو جوج. البي اف او ممكن يكون عندنا سو فورم دو 3 تيب، او لا ممكن يتقسم لثلاثه ديال الطرق. ممكن انه يدار رابور دو ستاج، يعني دوزو ستاج في نونتربريز. ممكن ديروا بي اف او عادي، تكون عندكم واحد سوجي وتختاروا ليه البروبليماتيك او لا تحدوا البروبليماتيك اللي غتكونوا غاديين عليها. وثالث شوا اللي هو كيتعطاوكم دي زوفراج او لا دي زارتيكل وانتوما كديروا لهم ريزومي. عموما البي اف او كيدار بروبليماتيك سوجي او لا كيتعطاكم واحد لو تيم وانتوما كتبقاو غاديين عليه. الرابور دو ستاج كيكون بلو بريسيزمون في لي ديبلوم، وبالنسبه لي زارتيكل او لي زوفراج هادو سا ديبون لو بروف، ممكن يقول لكم تقدروا نعطيكم واحد لوفراج وانتوما كديروا ليه ريزومي. في هذا لا فيديو غنشرح لكم الطريقه المعتاده واللي انا اعتمدتها في لا ليسونس ديالي باش نخدم البي اف او. اول حاجه في البي اف او ومهمه بزاف هي لو شوا ديال سوجي، يعني كيفاش كنختار سوجي. كما كنعرفوا كاينين عندنا بزاف ديال لي دومين، غادي ندوي على لو دومين ديال لا سبيسياليتي ديال الايكونومي اي جيستيون. كاين عندنا المانجمنت، كاين عندنا الماركتين، كاين لونتربرونيا، لا كرياسيون دونتربريز، اللوجيستيك، يعني كاين عندنا بزاف ديال لي دومين. وهنا الطالب او لا الطالبه كيكون عندهم واحد التخوف او لا كيكون عندهم واحد المشكل انهم يختاروا هذاك السوجي اللي غادي يعطيو فيه واللي غادي يعرفوا كيفاش غادي يخدموا بداك السوجي ويلقاو ليه واحد لا بروبليماتيك اللي غندوي عليها. كوم كوا هي تاني حاجه مهمه في البي اف او بالنسبه للسوجي. الاختيار ديال السوجي خاص تختاروا سوجي حيتاش بطريقه اللي هي دقيقه ومدققه، حيتاش السوجي كيتعتبر 80% ديال الخدمه ديال بي اف او عامه. غتقولوا لي علاش؟ حيتاش الا اختاريتو سوجي اللي نتوما مرتاحين فيه اوتوماتيكمون غتخدموا بواحد الاريحيه. يعني الا كنتو نتوما كتفهموا في الماركتين او لا عزيز عليكم الماركتين، ديروا البي اف او ديالكم على الماركتين. الا كانت كتعجبكم لونتربرونيا وكيعجبكم لي ديتيرمينون انديفيدويل وكتعجبكم لا كرياسيون دونتربريز، ديروا البي اف او ديالكم على الكرياسيون دونتربريز. يعني اي حاجه اختاريتوها والا نتوما كترتاحوا فيها، هذه هي اهم حاجه. وكثرت فيها شويه الهضره حيتاش مهم الاختيار ديال السوجي، مهم بزاف وهذه كان انسيستي عليها. يعني هنا كما قلت لكم 80% ديال الخدمه الاوليه ديال البي اف او هي اختيار الموضوع. وفاش كنختار الموضوع اللي كنرتاح فيه اوتوماتيكمون راه غادي نقدر نقنع به هذاك لو بروف، حيتاش انا كيكون عندي فيه مجموعه ديال لي زانفورماسيون. تاني حاجه واللي هي مهمه اكثر وبها كنقنع داك لونكادرون اللي بغيتي اونكادريني هي البروبليماتيك. بالنسبه للبروبليماتيك انا غادي ندوي اون طونك البي اف او اللي انا السوجي اللي انا دويت عليه. انا السوجي ديالي دويت على لي ديتيرمينون انديفيدويل دو لينوفاسيون دون لي تري بيتيت انتربريز. الوغ بالنسبه للبروبليماتيك كتقراو على السوجي هو الاول. ما يمكنش لا بروبليماتيك تحطوا واحد سوجي. انا غادي نهضر على الماركتين والبروبليماتيك نيشان كنجبدها نو غندوي على الماركتين، غندوي على واحد لا استراتيجي ماركتين مثلا، غندوي على كومون فيتيليزي لي كليون.
فاش غندوي على البروبليماتيك غادي نقلب على دوك لي استراتيجي مثلا باش نفيديليزيو هادوك لي كليون. يعني غنمشي هو ونقلب على لي استراتيجي، غنقرا عليهم، نجمع عليهم مجموعه ديال المعلومات، عاد غادي نقلب على البروبليماتيك اولا داك المشكل اللي مازال ما تلقى ليهش الحل في داك لو سوجي اكس. بالنسبه لا بروبليماتيك ديالي فاش دويت على لي ديتيرمينون انديفيدويل، دويت على لي كاركتيرستيك ديال انديفيدويل دي ريجون وكيفاش كيأثروا comment influençant les caractéristiques individuelles des régions sur l'innovation produit. يعني كيفاش كيأثروا هذوك لي كاركتيرستيك ديال داك لو دي ريجون على التطور ديال المنتوج. من بعد ما انا حددت لا بروبليماتيك ديالي، اشنو غادي ندير ابري لا بروبليماتيك؟ غادي نقاد مجموعه ديال لي كيسيون، حيتاش لا بروبليماتيك شنو كتعتبر كوم كيسيون سونطرال، يعني هي واحد السؤال اللي هو رئيسي اللي منه كنخرج مجموعه ديال الاسئله، والهدف ديالي لوبجيكتيف برينسيبال ديالي هو انني انطلاقا من دوك الاسئله كنخرج واحد المعلومات اولا كنخرج واحد لي زيبوتيز على حساب لا ميثودولوجي. غندوي لكم ابري على لا ميثودولوجي. مهم هاد لي نوسيون اللي كنقول لكم اي نوسيون ما فهمتوهاش، اي نوسيون ما عرفتوهاش، غادي طابيوها ولا غادي تكتبوها في واحد الفوي، ومن بعد فاش غادي نقول الشرح ديالها غادي تفهموها باذن الله. بالنسبه للبروبليماتيك كما قلت لكم هي كتعتبر واحد لا كيسيون سونطرال، او انطلاقا من دوك لي سو كيسيون هنا كنحاولوا نلقاو اولا كنلقاو بالاحرى واش ديك لا بروبليماتيك الحل ديالها، كامل كنقلبوا على الحل ديال ديك لا بروبليماتيك. يعني لهنا قلت لكم عندنا الاختيار ديال السوجي مهم بزاف، كنبازيو على شنو حنا كنفهموا وحنا فاش من دومين كنرتاحوا، عاد كنختاروا داك السوجي اكس. من بعد فاش كنختاروا السوجي كنقراو على داك السوجي، راه مهم بزاف تقراو على السوجي اللي غادي تختاروا، حيتاش ما يمكنش تحددوا واحد الاشكاليه الا نتوما ما عندكمش معلومات على داك الموضوع اللي اختاريتو. يعني فاش كنحددوا الاشكاليه كنحطوا دي كيسيون، هادوك لي كيسيون غادي ندوي عليهم من بعد في لو بلان. هنا غندوي لكم على ثالث اهم حاجه اللي هي لو بلان. عندنا مجموعه ديال المراحل اللي خاصهم يتحترموا واللي خاصهم نكونوا عارفينهم من قبل، باش اونكاو داك البروف اللي حنا بغيناه يونكادرينا الا سولنا على شي كيسيون على داك البي اف او اولا سولنا على لو بلان سويفر نعرفوه اوتوماتيكمون غادي اكسبتي لينا لا دوموند ديالنا. الوغ بالنسبه لو بلان كيكون على الشكل التالي. اول حاجه مهمه في لو بلان هي البروبليماتيك كما قلت لكم، يعني كنقراو على السوجي كنحددوا ليه لا بروبليماتيك ديالو، يعني كنعرفوا لو كونتكست ديالو اللي هي تاني حاجه مهمه. تاني حاجه في لو بلان اللي هو الكونتكست، يعني كنعرفوا الكونتكست جينيرال ديال داك السوجي، سا ديبون لو سوجي، شاك سوجي عنده كونتكست ديالو. تاني حاجه اللي هي لانتيغي، شنو هي الاهميه ولا شنو هي الفائده من داك السوجي. عندنا جوج ديال لي زانتيغي بيرسونيل، يعني شنو هي الحاجه اللي كيضيف لنا هذاك البي اف او اولا شنو هي لا فالور ديالنا في داك البي اف او. وثاني انتيغي اللي هي لانتيغي ماناجيريال، اللي هي شنو الفائده اللي كيضيف داك البي اف او ديالنا لي زوتر اورغانيزاسيون اولا لي زوتر بيرسون اللي غيجيو من بعد وغادي يقراوه. ومن بعد عندنا لوبجيكتيف، ما يمكنش حنا خدامين على واحد البي اف او وما عارفين شنو هو الغايه ديالنا من داك البي اف او اولا شنو هو الهدف ديالنا من داك البي اف او. او بيان سور فاش كنحددوا الاهداف راه خصنا نوصلوا للنتائج، يعني خصنا نعرفوا حتى لي ريزولطا اسكونتي. اي بروف غادي يطالبكم بالكيسيون، لي كيسيون ديال داك البروجي اللي غادي تخدموا عليه. مثلا خدامين على نفس البروجي اللي خدمت عليه انا، لي ديتيرمينون انديفيدويل دو لينوفاسيون دون لي تي بي او، غادي يقول لكم شنو هو لو بلان ا سويفر. انا خدمت على البروبليماتيك شنو هما لي كاركتيرستيك ديال انديفيدويل دي ريجون او كومون انفلونسون لينوفاسيون برودوي. غادي نقول شنو هو لو بلان ديالي كوم كوا انا حطيت شنو هما لي كاركتيرستيك بعدا انديفيدويل
وكاينين الداخل ديال هادوك لي تيتر الكبار ولا لي شابيتر كاينين لي سو تيتر. يعني كنقول شنو هي لا فورماسيون، شنو هو لي تيب دو فورماسيون، كنهضر على لي كومبيتونس، كنهضر على لا فيزيون، لا ميسيون، يعني كنهضر على كاع لي كاركتيرستيك بيرسونيل ديال داك لو ديريجون. وكنهضر اوسي على لينوفاسيون برودوي، يعني نعطيكم كيسيون شنو هي لينوفاسيون برودوي، واش لي تي بي او كيستعملوا لينوفاسيون برودوي، واش هي غراتوي واش فريغال او با. الغايه من هاد الشيء كامل هي اني نبين لداك لو بروف باللي انا كنفهم في داك لو سوجي، باللي انا عارفه المسار وعارفه شنو بغيت والمبتغى ديالي من داك السوجي، باش هكا كوم كوا نقنعو باش ياكتيبتي ليا لا دوموند ديالي، حيتاش كاين بزاف ديال الطلبه وكاينه بزاف ديال المنافسه على واحد لو بروف. مثلا كيكون واحد لو بروف اونتر بارونتيز ظريف كنمشيو عنده بزاف، ولا اونتر بارونتيز كيفهم بزاف وكيعطي الوقت. اهم حاجه اخرى وقبل ما ننسى حيتاش مهمه بزاف هي لا ميثودولوجي. انا خدامه على واحد السوجي وما عرفش اصلا شنو هي لا ميثودولوجي اللي غادي نخدم بها. عندنا جوج ديال لي تيب ديال ديمارش، عندنا دو ديمارش. عندنا واحد لا ديمارش كتسمى كونتيتاتيف وواحد لا ديمارش كتسمى كاليتاتيف. بالنسبه لا ديمارش كونتيتاتيف كتسمى اوسي ديدكتيف او لا ايبيتيكو ديدكتيف. ايبيتيكو حيتاش هاد لا ديمارش وهي اللي خدمت بها كنبداو بلي زيبوتيز. هاد ايبيتيكو جات من لي زيبوتيز، يعني حنا كنحطوا واحد الفرضيات في لا بارتي تيوريك، ودوك الفرضيات كناناليزيوهم في لا بارتي تيوريك. من بعد كنمشيو لو تيران كنحطوا واحد الكيسيونير، كيكون عندنا بزاف ديال لي كيسيون كنعطيوهم للشركات وهما كيبينوا لينا الصحه او واش دوك لي زيبوتيز اللي حطيناهم او اللي درنا ليهم الكونستا في الاول واش فريمون كاينين او لا. الا كانوا راه كنقولوا فغي هذيك لي بوتيز اللي حطينا راه كاينه، الا ما كانوش راه كنقولوا لا هذيك لي بوتيز اللي ديجا كونستاتينا لا راه ما كايناش، غير حنا مثلا كونستاتيناها كوم كوا راه هذا وثبتت عدم الصحه ديالها. كنتمنى تكونوا فهمتوا المغزى من الكلام ديالي. تاني ديمارش عندنا كتسمى ديمارش اندكتيف، او فيها هنا لي بروبوزيسيون. باردون ما عرفتش واش قلت لكم لي زيبوتيز كاينين في الاولى. وي هذه كيكونوا فيها لي بروبوزيسيون، يعني كيكونوا فيها اقتراحات، وهاد لي بروبوزيسيون كنحاولوا نثبتوا الصحه ديالهم في لي تيد دو مارشي. هذا هو الفرق، حيتاش باش تفهموا الاولانيه فيها لي زيبوتيز، وهاد لي زيبوتيز كنتبدو الصحه ديالهم في المارشي انطلاقا من الكيستيونير اللي كيكونوا فيه مجموعه ديال لي كيستيون. وهنا في الكيستيونير كنستعملوا لي لوجيسيال، سواء كنستعملوا سفانكس او اللي حنا كنا خدمنا بجوجل فورم. مالوغوزمون حيتاش ما كانش بقات لينا الوقت باش نخدموا الفورماسيون على سفانكس، والا بغيتو ندير لكم فورماسيون على جوجل فورم كتبوها لي في لي كومونتير وانا غادي نديرها لكم باذن الله. بالنسبه لثاني حاجه كاليتاتيف اللي قلت لكم كتسمى اندكتيف، هنا كيكونوا فيها لي بروبوزيسيون وليتيد دو كا. ليتيد دو كا كدار على جوج ديال لي زونتربريز او لا وحده. بالنسبه للطلبه اللي كانوا خدموا في العام فاش قريت انا داروها على اون سول انتربريز او ماكسيموم دو انتربريز. اما الصعوبه ديال لا ميثود اللي درت انا كاينه في لي زونتربريز، حيتاش خص على الاقل يكونوا اكثر من 20 انتربريز او لا مهم او مينيموم واحد 12 13 انتربريز باش هكا يخرجوا لكم واحد التدقيق. حيتاش كيكون واحد لا بوبولاسيون اللي هي مير ام غران ام، ومن بعد كنهزو حنا واحد لي شونطيون صغير اللي هو بسيت ام. غير باش ما نتلفكمش هضرنا بزاف على لي نوسيون، عارفه بلي كاينين دي نوسيون جداد اللي ما عمركم سمعتوا بهم، والا ما فهمتوهمش عندي تقدروا مثلا تحطوا لي لي كيسيون ديالكم في لي كومونتير ونعاود نشرح لكم في مشيت فيديو. الا فهمتوا الله يوفقكم يا ربي امين. المهم غادي نرجع ندوي لكم بريفمون على لي نوسيون اللي دويت عليهم كاع في هذا لا فيديو. قلت لكم بلي سوجي مهم بزاف، من بعد قلت لكم بلي لا بروبليماتيك خاصكم هو الاول تقراو على السوجي باش تجمعوا معلومات على داك السوجي
وتحاولوا تقلبوا على الحاجه اللي ما تجاوبش عليها من قبل. هذيك هي لا بروبليماتيك اللي كتسمى ايضا لا كيسيون سونطرال. فاش تلقاو لا كيسيون سونطرال كتحاولوا تخرجوا مجموعه ديال لي كيسيون اللي دوك لي كيسيون كتجاوبوا عليهم باش تلقاو الاجابه ديال لا كيسيون سونطرال اللي هي لا بروبليماتيك. حنا الهدف ديالنا من البي اف او كامل هو نلقاو الحل لديك لا بروبليماتيك. الكونتكست مهم، خاصني نعرف الكونتكست ديال السوجي، نعرف الاهميه ولا الفائده من داك السوجي، كنعرف يعني لانتيغي بيرسونيل اي ماناجيريال كيطلبوا لكم اوسي لانتيغي اكاديميك، نعرف شنو هما الغايه من داك السوجي لوبجيكتيف ونعرف لي ريزولطا اوسي. هاد الحاجه ما قلتهاش ولكن قبل ما نقولها غادي نقول لكم الحاجه اللي ديجا شرحت لكم اللي هي لا ميثودولوجي. خاصكم تعرفوا الطريقه اللي غتخدموا بها البي اف ديالكم. واش بغيتوا تعتمدوا على لي زيبوتيز وتخدموا بالكيسيونير هذه كتسمى كانتيتاتيف او لا ايبيتيكو ديدكتيف، ولا بغيتوا تخدموا على لي بروبوزيسيون وتخدموا ايتود دو كا باردون، هنا كتخدموا بلا ميثود كاليتاتيف اندكتيف. ما تمشيوش تخدموا على لي زيبوتيز وفي البراتيك تخدموا على ليتود دو كا، نو سي فو. ولا ما تمشيوش تخدموا على لي بروبوزيسيون وفي البراتيك ديروا كيسيونير. ما كاينش هنا واحد ليكيليبر. اخر حاجه وهاد لا نوتيون خليتها لكم حتى الاخر حيتاش مهمه بزاف وما دويتش عليها نهائيا، اللي هي لا بيبليوغرافي، المصدر ديال المعلومات. منين كنجيبوهم؟ حاولوا انكم تجيبوا المعلومات من لي زارتيكل و لي زوفراج. قراو لي زوفراج وقراو لي زارتيكل. الا لقيتوا لي زوفراج ولا لي زارتيكل ماشي غراتوي يعني بيون، قولوا البروف يعطيكم اوفراج ما فيها عيب. مثلا الا اختاريتوا واحد السوجي في لا سبيسياليتي ديال داك لو بروف، اختاريتوا واحد السوجي في لا سبيسياليتي ديال واحد لو بروف اخر وعرفتوا عنده دوك المعلومات، سيروا عنده واحد اخر عنده اي واحد عنده معلومات، راه اي بروف مشيتوا عنده قلتوا ليه عاوننا ولا عطينا واحد لوفراج نقراو منه نستافدوا منه باش نعاونوا البي اف او ديالنا، راه ما غاديش يقول لكم لا. يعني حاولوا تقراو في لي سورس اللي هما فيهم لا فيابيليتي يعني الموثوقيه. حيت هنا دابا كنلقاو في جوجل اي واحد كيجي كيكتب، اي واحد ولا بلوغر اي حاجه كتلقاها، اي موضوع كتبتيه راه غتلقى بزاف ديال الناس دواو عليه، ولكن المصداقيه ديال داك الشيء اللي كاتبين راه كتكون غير في لي سيت اللي هما كبار او لا لي سيت اللي كيكونوا كتخلص على المعلومه باش تقراها. يعني هاد لا بيبليوغرافي راه مهمه بزاف. ولهنا غادي نكون وصلنا للنهايه ديال لا فيديو ديالنا. الا كانت عندكم ان كيسيون او لا كلكو سوا لا كيسيون اللي عندكم خليوها ليا في لي كومونتير، انا كنحاول نجاوب على كاع لي كيسيون ديالكم وكنتمنى تكونوا استفدتوا معايا. الا عجبتكم لا فيديو اونكور لا دوزيام فوا ما تبخلوش عليها بلي لايك وتشتركوا في القناه باش تدعموني نزيد نحط لكم دي فيديو جداد. وإلا بغيتو لا ستركتور ديال البي اف او كيفاش كيتخدم من الباج دو كارت حتى لا بيبليوغرافي قولوها لي في لي كومونتير. على بروشين.